السلام عليكم. غادي نصححوا داك ليكزامان اللي صيفط لكم ديال بنفسيك. نورمالمون هاد ليكزام كان تحط في 2017 على ما اظن. دونك تجمعوا باش نبداو. يلا راه ديجا حطيتو لكم البارح. داكوغ البارح حطيتو اشنو هو عندنا في هذاك ليكزام. قال لك سوا ان سوليد اس constitué d'un disque D, d'accord, de centrale de rayon R et une tige OA. يلا دونك اول حاجه كنكتب لو سيستيم صافي. دونك لو سيستيم اشنو عندي في هذا لو سيستيم؟ اول حاجه نكتب هي لو سيستيم. دونك لو سيستيم عندي واحد لا تيج، ها هي اون تيج OA. دونك اون تيج OA وعندنا ديسك دي، واحد ديسك دي دو رايون ار، داكوغ، وعندو لا ماس ام ان. هاد لا تيج او ا عندو الطول دو زيل وعندو لا ماس ام دو. مفاهمين؟ دونك لو ديسك et la tige sont considérés homogènes et indéformables de masse respective M1 et M2, la tige étant perpendiculaire au plan du disque. Le solide S effectue son mouvement autour du point fixe O, d'accord, qui représente l'origine du repère R0 OXYZ, considéré comme galiléen, et de base orthonormie directe SGK. La rotation de ce solide par rapport au repère R0 est représentée par les angles de l'aile psi θ phi, soit R1 les OUVK, le repère intermédiaire obtenu par la rotation de précision psi autour de l'axe OZ du repère R0, et R2 de base OUVKS et le repère orthonormie direct tel que les vecteurs WV sont parallèles au plan du disque. Voir figure 2. Donc la figure là déjà عندكم. La matrice d'inertie ديال le disque عطاوها ليا. Donc عطاوني la matrice ديال solide pardon ماشي ديال le disque par rapport à R2 égale A0 0 0 A0 0 0 B dans R2. Allez ici. Donc l'examen déjà عندكم مي داخلين جوج ديال الناس اللي كيتفرجوا ماشي مشكل. عليسي كيبان ياك الشباب ليكزامان راه حطيتو ليكم ديجا حطيت لكم ليكزامان مي بويسك داخلين جوج ندير هاد اللايف بوبليك حسن ونفرقع في البوبليك حسن ما نديرو بخيف الا كانوا غيدخلوا غير جوج. المهم ما علينا. يلا montrer sans utilisation la formule théorique que le vecteur vitesse de rotation instantanée du solide considéré s'écrit sous la forme. Donc question numéro 1 شنو عندنا؟ يلا حط حداك لا فيغور عافاك، حط حداك لا فيغور صافي، حط حداك لا فيغور. question 1 montrer que deux points oméga de S par rapport à R0 égale θ point V plus ou bien moins psi point sinus θ W plus phi point plus psi point cos θ KS. دونك بغينا نمونطريو على هادي. يلا بغينا نمونطريو على هادي مي الا بقى غير واحد غنحبس اللايف باش نكونوا فاهمين. داكوغ الا بقى كيتفرج واحد جوج ما غاديش نكمل. دونك يلا دابخي لا فيغور شوف لا فيغور اللي عندك
شوف لا فيغور اللي عندك تما يا ليزي لا فيغور اللي كاينه تما شنو هي دونك دابخي لا فيغور شنو عندنا ديجا صيفط لك لا فيغور مي il faut faire attention حيتاش عندي هنايا لا تيج كدور بهاديك لونغل في داكوغ وشنو عندنا عاوتاني عندي واحد لونغل بسي سويفون كا سيتادير اوميغا غتكون هي تيتا بوين سويفون في بلس بسي بوين suivant K plus phi point suivant KS. Il faut faire attention là, عليكم. يلا d'après la figure شنو عندي هاد l'examen راه مهم بزاف. D'après la figure on a oméga de S par rapport à R0 égale. Donc إلا شفنا لا فيغور شنو غادي نلقاو شحال هي أوميغا هي تيتا بوين سويفون في بلس بسي بوين سويفون كا بلس في بوين سويفون كا اس. مي هو شنو بغاها راه مبغاهاش اون فونكسيون ديال كا داكوغ بغاها en fonction de V, W et KS. Donc, خاصني نمشي نإكسبريمي KS في لا باز VKS. D'accord? خاصني نمشي نإكسبريمي KS. Il faut exprimer KX. K, pardon. خاصني نمشي نإكسبريمي K. D'accord? شحال هي K؟ شوف معايا K الله يرضي عليك. دونك راه عندك في لا فيغور. شوف معايا K في لا فيغور. هاي. غنحاول نجيبها هنا. دونك غنقرب التليفون شوف معايا كا هنايا ها هي دونك هاد كا هادي هي هادي ياك سيتادير غندير ليها لا بروجيكسيون هنا داكوغ ها هي في التليفون كتبتها اش غتعطيك هي كوس تيتا كا اس الا كانت هادي دبلفي هادي اللي هنا هادي دونك كنحاول نمسح هادي اللي كتبت دونك انت تتبع معايا الا كانت هادي دبلفي هادي غادي تكون موان دبلفي داكوغ غادي غتكون موان دبل في سيتادير اش غندير هادي هي كا غتعطيك هي كوسينوس تيتا كا اس موان سينوس تيتا دبل في داكوغ واش بانت ولا ما بانتش واش بانت ليكم ولا لا صافي جو باس بانت هادي يلا انا غنكتبها ونرجع افيك شنو هي كا افيك K égale cosinus θ KS moins sinus θ دبل في. واش بانت هادي ولا لا؟ هانتوما هضروا انا يلا واش باينه ولا ما بايناش؟ بانت دونك شنو غنلقاو الوغ شحال غنلقاو اوميغا de S par rapport à R0 égale دونك اش بقى عندك في بغيناها صافي اش بقى تيتا بوين سويفون في بلس بسي بوين كا نعاود كا داكوغ غتبقى عندك بسي بوين كوسينوس تيتا كا اس موان بسي بوين سينوس تيتا دبليو داكوغ بلس في بوين كا اس الوغ اش غتولي دونك غتولي عندك هي تيتا بوين سويفون في نفاكتوريزي كا اس هنا صافي بلس ولا موان بسي بوين سينوس تيتا دبليو داكوغ بلس شنو بلس
phi point plus psi point cos theta ks. Voilà l'expression de l'oméga. Donc هذا هو l'expression ديال من ديال اوميغا. واضح؟ هذا هو l'expression ديال اوميغا. دوزيام كيسيون شنو بغينا؟ نمسح هادشي. يلا سير معايا دوزيام كيسيون نرجع لك. لا دوزيام كيسيون شنو بغينا في لا دوزيام كيسيون؟ Déterminer au point A le torseur cinématique du système S par rapport au repère R0 en déduire son invariance scalaire. Donc, بغينا في البوان A le torseur cinétique. D'accord? بغينا في البوان A le torseur cinétique. Déjà le point A هي البوان فين كتلاقى لا تيج مع داك مع الديسك. داكور؟ هي البوان فين كاين هذه هي لا تيج ولاصق فيها داك لو ديسك. صافي دونك غادي نهز هاد التليفون غندي ليها. يلا دوزيامون شنو بغينا التورسور. دوزيامون بغينا لو تورسور في البوان. داكور بيان سور لو تورسور سينيماتيك اش كيساوي؟ تورسور سينيماتيك كنعرفوا شنو فيه اوميغا هي لا ريزولتونت ديال السوليد بارابور ا R0 وكاينه لا فيتيس ديال من في البوان داكور اللي كتنتمي للسوليد بارابور ا R0. دونك اوميغا راه ديجا عندي ياك. اشنو خاصني نمشي نحسب لا فيتيس. صافي يلا اوميغا ديجا كالكولي دابخي كيسيون 1. يلا دابخي question 1. On a oméga del solide par rapport à R0. شحال لقيناها؟ دونك راه هي θ point V θ point suivant V plus ou bien moins psi point sinus θ W plus phi point plus psi point cosinus θ ks. Mais V de A اللي كتنتمي للسوليد بارابور ا R0 فانا ما عارفاش شحال كتساوي. دونك كيفاش نقدر نحسب هاد لا فيتيس هادي؟ عندي دو ميثود. يا اما ندير لا ميثود ديريكت نجبد او ا ونحسب ليها لا ديريفي اولا ندير la relation de Varino. D'accord? Il y a la relation de Varino mais le point O ou le point A. Ashno غادي نلقى. يلا. Donc d'après la relation de Varino. يلا. D'après la relation de Varino entre les points A et O. On a donc عندي بلي لا فيتيس في البوان A اللي كتنتمي للسوليد بارابور ا R شنو هي لا فيتيس في البوان O اللي كتنتمي للسوليد بارابور ا R بلس اوميغا ديال السوليد pardon, par rapport à R0 vectoriel OA. يلا حسبوها هادي avec شحال لا فيتاس في البوان او اللي كتنتمي للسوليد بارابور ا R0 هي 0. داكور car او مالها est fixe dans R0. صافي دونك اوميغا عندك او ا شحال كتساوي؟ يلا او ا نورمالمون هي الطول ديال لا تيج. سير معايا لا فيغور غتلقاها هي 2 زيل سويفون شنو
suivant KS. Savez, il y a 2L suivant KS. Je me fais un mi. Il y a 2L suivant KS. Donc, en A, il y a 2L suivant KS. ولكن شوف معايا واحد النوطي بيان قالها لك. هذيك KS خاصك تكسبريميها داكوغ في لاباز R2 لأنه هو بغا كلشي في لاباز R2. وبيان دونك اش بقى KS لأن KS كاينة في لاباز R2. صافي؟ يلا حسب لي هادي الله يرضى عليك. حسب لي هادي يلا حسب هادي شحال كتساوي. يلا نحسبو هادي. دونك اش غتولي عندك لا فيتاس في البوان ا. غتولي عندنا لا فيتاس في البوان ا اللي كتنتمي للسوليد بارابور ا R0 ايكال. دونك شحال غتساوي هادي؟ 0 اوميغا ديجا عندنا ها هي. دونك كتولي عندك هي تيتا بوان في موان بسي بوان سينوس تيتا موان بسي بوان sinus θ W plus phi point plus psi point cos θ KS produit vectoriel de Z suivant KS. يلا دونك نحسبوا لو برودوي فيكتوريال شحال غتساوي هادي. دونك ما ننساش بلي لا باز U ou bien V, la base de l'État-Uni, c'est WVKS, d'accord? عندي هاد la base هادي غنديرها لكم بالخضر. دونك ولا بالزرق la base W V KS. Alors là, c'est une base directe, d'accord? Donc V vectoriel KS, achète W. D'accord? غتولي عندك هي جوج L تيتا بوان W فيكتوريال KS. W فيكتوريال KS هي موان في مع الموان غتكون بلوس في. صافي؟ بلوس 2 L بسي بوان سينوس تيتا في. و KS فيكتوريال KS راه هي زيرو. سي كلير؟ واش ما كيبانش؟ ما كيبانش لكم اخوان؟ جوج اللي كيتفرجوا واش انا كنقول لكم الاخوان. ما كيبانش لكم يا ايها الاثنين؟ ما كتشوفوهاش واش ما كيبانش مزيان؟ دونك جبدنا لا فيتاس في البوان جبدنا لا فيتاس في البوان داكوغ. دونك الوغ لو تورسور شحال غيساوي؟ نجيو نكتبوه تما لهيه باش نكتب داك التورسور ليها. دونك شغل نلقاو شحال غيساوي داك لو تورسور. يلا دونك فينالمون اون تروف
شحال التورسور في البوان ا غنديرو وقف صافي غنحاول نديرو وقف داكوغ دونك غيعطيك الفوق اوميغا هي تيتا بوان في موان بسي بوان سينوس تيتا دبليو بلس في بوان بلس بسي بوان cos theta KS ولا فيتيس هي جوج L theta بوان اوميغا دونك نفاكتوريزي ب 2 Z صافي هنا غتبقى عندك بلس سي بوان سينوس ثيتا في Voilà le torseur cinématique في البوان. هذا هو التورسور cinématique. Donc هذا هو le torseur cinématique في البوان. Voilà. Le torseur cinématique fait le point A. Pour la question الأخرى شنو بغينا؟ l'invariant scalaire. D'accord? On déduire l'invariant scalaire. شحال كيساوي؟ l'invariant scalaire. يلا حسب لي l'invariant scalaire. Donc l'invariant scalaire باين IS, l'invariant scalaire IS égale oméga del solide par rapport à R0, produit scalaire, la vitesse del. Mais l'invariant scalaire, quel est le point brénant? Quel est le point brénant l'invariant scalaire? Donc je pense que le point A. D'accord? Donc A, les 4 S par rapport à R. D'accord? Donc déjà, on va dire le produit scalaire, mais bien juge. Ça fait, on va dire le produit scalaire, mais bien la vitesse oméga. Prenez le produit scalaire entre la vitesse et oméga. Troisièmement, déterminer sans faire le calcul d'intégrale. يعني بلا ما ندير le calcul d'intégrale, déterminer le centre de gravité. يلا بغينا OG. Troisièmement, بغينا OG ديال هذاك le système. أولاد OG ديال solide. OG. Troisièmement, بغينا OG ديال داك solide. Donc OG ديال solide شحال كتساوي؟ شحال غتساوي لينا OG في هاد الحالة؟ دونك عندي ان سيستيم ديسكري. داكور؟ دونك OG ديال السيستيم اش كتساوي؟ OG ديال لو سوليد هي ديجا شفنا هادشي في الكور وفي التمارين. دونك هي لا ماس ديال لاتيج اللي هي M1 ولا ديال الديسك اللي هي M1. داكور؟ فاش مضروبة؟ مضروبة في OG ديال من ديال الديسك زائد لا ماس الثانية في OG ديال لاتيج على لا ماس ديال الديسك بلس لا ماس ديال لاتيج. داكوغ؟ مي هو قال لك مونطري كو عطاني قال لك هذيك لا نورم ديال او جي ايكال دي. سي كلير؟ دونك شحال هي دابا؟ او جي 1 اي او جي 2. دونك نمشيو نحسبو او جي 1 اي او جي 2. داكوغ؟ شوف معايا او جي 1 شحال غتساوي؟
regarde ici. Avec شناهي OG1 عطيني OG1 شحال هي وشنا هي OG2 OG1 شحال و OG2 شحال يلا كلشي قدامك في هذوك لي دون يلا عطيني OG ديال الديسك دونك الديسك راه باش نشرح لك راه عندي لاتيج هي هادي داكوغ ها السونتر G2 ديال لاتيج هذا هو الجي ديال لاتيج داكوغ الجي ديال لاتيج وهنا اشنو ملصق واحد ديسك داكوغ ها هو السونتر جي ديال الديسك الطول ديال لاتيج هي 2 زد دونك الجي كتكون نص يعني هذه هي ال سيتادير او جي 1 راه هي نورمالمون ديال من او جي 1 ديال الديسك دونك راه هي 2 زد سويفون كا اس و او جي 2 راه هي ال سويفون كا اس سيتادير شنو غتولي عندك او جي ديال داك السوليد او جي ديال السوليد ولا ديال لو سيستيم شنو هي M1 فوا OG1 OG1 هي جوج M KS ياك بلوس OG2 c'est-à-dire M في OG2 هي L KS sur M1 plus M2 d'accord donc غادي نفاكتوريزيو اجيو معايا نفاكتوريزيو تما شتولي عندك او جي يلا فاكتوريزي ب ال دونك اش غتولي هادي غتولي هي جوج M1 بلس M2 فاكتور L fois KS sur M1 plus M2 هذه اش كتساوي لك الا كانت هذه هي او جي ديال السوليد دونك او جي ديال السوليد هي لا نورم ديال او جي سويفون كا اس دونك هذه هي لا نورم ديال او جي ديال السوليد سويفون اشنو سويفون كا اس داكوغ شنو هي لا نورم الا درت واحد لانالوجي ما بين هذه وهذه غادي نلقى بلي لا نورم ديال او جي تاع السوليد راه هو هاد ليكسبرسيون هذا داكوغ غادي نكمل في الطابلو لهنا واش فهمتوا او جي دونك او جي مفهومه يلا دونك نكمل هنا allez-y donc finalement on trouve que deux points à la ligne OG d'accord ديال اس اش كتساوي دونك كتساوي جوج M1 plus M2 sur M1 plus M2 L KS اللي هي لا نورم ديال OG KS اللي اش غتساوي هي دي KS. Donc, par analogie,
on a D égale. Donc, je vais D. Il y a 2M1 plus M2 sur M1 plus M2 fois L. Il y a le qaïd hadik. D'accord? C'est clair? مفهمي ياك؟ Yalla. Déterminer le moment cinétique au point fixe O, d'accord, sigma O de solide par rapport au paire R0. Donc, بغينا دابا le moment cinétique. Donc, غندير le moment cinétique كيتفرجوا جوج. دونك غادي ما نكملش لايف لانه سي با لوجيك نخدم لايف مع جوج الناس. جو بونس الناس ديال بالمسيك راه داخلين بزاف في العرض ما فهمتش كيتفرجوش وفي الاخر يجي يقول لك ما خدمتيش معانا. يلا ما نسكتو ملي كتهضر كتولي ما مزيانش. كتهضر كتولي ما مزيانش. انا نجيك شوف راه نجاوبك. كون عمرك تسنى انك تقول شي كلمه ولا تقولي شي كلمه وما غاديش نجاوبك ولا نطلع لك فيه. والله حتى غنجاوبك بالله. اي واحد ما يقولش بنادم ما خدمتيش معاه ما خدمتوش معاه. المهم بريف. Question numéro 4. Question numéro 4. بغينا le moment cinétique le point O ديال solide par rapport à R0. Donc شحال غيساوي le moment cinétique وراها فيكس. داكور ديجا هادي راه هاد le moment cinétique راه بقيت كنخدم به حتى طبت. داكور on sait que deux points à la ligne sigma de O de solide par rapport à R0 égale la matrice d'inertie de S par rapport à R2 fois oméga de solide par rapport à R0. D'accord? Et je vais te dire A 0 0 0 A 0 0 0 B. فاش غتضرب في اوميغا. دونك اوميغا راه ديجا عندك هنا سي دونك باش بادين بدبليو ولا بفي. دونك باش بادين normalement c'est moins psi point sinus theta. Donc c'est dans R2 moins psi point sinus theta. هنا عندك theta point وهنا عندك phi point plus psi point cosinus theta. D'accord? Dans R2. Alors اش غتولي شنو هي سيغما في البوان او ديال اس بارابور ا ار 0 ايغال. دونك هادي في هادي بلس هادي في هادي بلس هادي في هادي اش غتبقى؟ دونك بيان سور في ار 2 دونك اش بقى عندك هي موان ا بسي بوان سينوس تاتا هادي في هادي 0 زائد هادي في هادي زائد هادي في هادي. دونك هنا غتبقى عندك ا بسي بوان هادي في هادي 0 هادي في هادي 0 زائد هادي في هادي. دونك هنا غتبقى عندك بي فاكتور في بوان بلس سي بوان كوسينوس تيتا. فوالا l'expression ديال لو مومون سينيتيك. فوالا l'expression ديال لو مومون سينيتيك في البوان. صافي l'expression ديال le moment cinétique فاش في البوان. دونك من بعد بغينا l'énergie cinétique. يلا question numéro 5 بغينا l'énergie cinétique. يلا شنو هي l'énergie cinétique؟ question numéro 5 شنو بغينا EC ديال السوليد par rapport à R0.
دونك شحال هي لينيرجي سينيتيك؟ يلا كتب معايا الله يرضي عليك. كنعرفو ديجا خدمنا بزاف ديال الامتحانات، داكوغ. هادوك اللي كيقولوا ما خدمناش راه هادشي راه ما عرفش يجاوب عليه في الامتحان، راه الخلل فك اصاحبي، ماشي في داك اللي شرح لك، داكوغ. دونك غنعرفو بلي اون ولا اون سي كو عاوتاني اون سي كو l'énergie cinétique dS par rapport à R0 هي 1 demi fois M fois la vitesse ديال O اللي كتنتمي للسوليد par rapport à R0 bien sûr la norme au carré plus 1 demi oméga transposé ديال S par rapport à R0 fois la matrice d'inertie ديال السوليد، داكوغ، فاش في اوميغا ديال السوليد بارابور ا R0. دونك لو بوان او راه فيكس في الروبير R0، سيتادير هاد لو تيرم هذا غيمشي لزيرو، لو تيرم ديال الترانسلاسيون غيمشي لزيرو، غيبقى عندي غير لو تيرم ديال الروتاسيون. سي كلير؟ دونك لا فيتاس في البوان او راها نول، لا فيتاس في البوان او غادا تكون نول، اش غتبقى عندك 1 demi oméga transposé fois la matrice d'inertie fois oméga. Donc, نجيو نحسبوا هذيك 1 demi oméga transposé fois la matrice d'inertie fois oméga. غادي نجي هنا، نجي كيبان الطابلو اللي هذوك الجوج اللي كيتفرجوا كيبان لكم الطابلو. يلا دونك نحسبوها. دونك اجيو معايا، شغيولي عندك او سي ديال اس بارابور ا R0 ايكال، يلا دونك 1 demi اوميغا ترانسبوزي 1 demi اوميغا ترانسبوزي هي موان 6 بوان سينوس تيتا بوان في بوان بلس سي بوان كوس تيتا فاش غتضرب في لا ماتريس دينيرسي، لا ماتريس دينيرسي دونك هي ا 0 اولا ديجا هاد لا ماتريس دينيرسي هانتوما لا ماتريس دينيرسي في اوميغا راه هي سيغما، صافي راه هي سيغما، دونك غنديرها سيغما هنا نيشان في سيغما في البوان او، داكوغ. دونك غتضرب هنا غتولي عندك هنا سي موان ا سي بوان سينوس تيتا، هنا ا تيتا بوان، وهنا غتكون عندك بي فاكتور في بوان بلس سي بوان كوس تيتا. دونك اش غتولي عندك او سي ديال اس بارابور ا R0 ايكال، دونك غنضربو هادي في هادي، اش غتولي عندك 1 demi فاكتور، غتبقى عندك تما ا سي بوان او كاري سينوس او كاري ديال اش ديال تيتا، داكوغ، بلس ا تيتا بوان او كاري بلس بي فاش غيضرب غيتضرب في بوان، داكوغ، بلس سي بوان كوسينوس تيتا لو تو او كاري. Voilà l'expression de l'énergie cinétique. L'expression d'énergie cinétique. هذا هو l'expression de l'énergie cinétique. Voilà. C'est clair? Donc, بقى واحد. لي زوطخ كيسيون حتى لغدا نصيفطهم لكم فيديو صافي، وقولوا راه ما عاوتاني عطيتينا الكلمه وما وفيتيش بها، صافي. بقى كيسيون واحد يمكن، جو بونس كيسيون واحده.
المهم هذيك لا كيسيون اللي بقات حتى لغدا ونصيفطها لكم. داكوغ غدا ولا ما عرفتش غدا ولا بعد غدا، حنا عند الله. يلا الله يعاونكم.